وماي سددي على الحبال، الكل لازم يتحرر وما بدي غلط. حاضر سيدي النقيب، مفهوم. أوغوز، العتمة حوالينا. اسحبوا الأسلحة الثقيلة كلياتها واسحبوا الرشاش. يلا اقتلوهم كلياتهم، بدي الكل يموتوا لك. مجموعة، لاقوا لي هداك الواطي بسرعة، يلا. اهدوا لا تخافوا، نحن جنود أتراك. من وين راح الواطي؟ راح من هالناح. راح من هنيك، القائد تبعهم راح من هنيك. يا جيت، أمن المكان فوراً. لا تخافوا، صرتوا بأمان هلا. قالوا لي عنك إنك ناقوس الموت، صح هالحكي؟ ها؟ جاوبوا لك، ها؟ أنت ناقوس الموت؟ سيدي. ها؟ جاوبني، أنت ناقوس الموت ما هيك؟ احكي لك، احكي، أنت اللي عم تقتل البشر ما هيك؟ ها؟ سيدي. ها؟ شاهد. سيدي بالأول لازم نستجوبه، لا تتهور. سيدي. اشحطوا لهالواطي. قوم قوم. امشي امشي قدامي. استعداد. رح. مجموعة أوغوز، بتجهزوا حالكم، بدنا نخلي من هون. بتنظفوا الفوضى هي كلها. أوكان، جيب لي كرسي لهالحيوان واربطه منيح من شان ما يرفس. حاضر سيدي. قوم. تجمعوا كل شيء بتلاقوه مفيد إلنا، كل شيء ممكن نحتاجه جيبوه، استعجلوا. حاضر. يلا شباب، همة همة. أمرك سيدي. يشار، تعال عندي.